إلى درجة معينة يحدد حجم الدولة الحد الأعلى لسلطة الدولة، وكذلك القوة العسكرية. إذن ما هي القوة العسكرية لأصغر 5 دول في العالم؟ هنا نحن بحاجة إلى تعميم اسم. لا دولة عسكرية. تشير الدولة التي ليس بها جيش إلى دولة ليس للحكومة فيها جيش أو ليس لديها جيش نظامي. قامت بعض الدول بنزع سلاح نفسها لمنع انقلاب عسكري، ولم يعد يشكل جيشاً، مثل الدولة الكاريبية كوستاريكا. بعد معاناته من الدكتاتورية العسكرية والحرب الأهلية، قررت البلاد في عام 1948 إلغاء الجيش، ودون في الدستور الوطني عام 1949 لتجنب الدكتاتورية العسكرية من تقويض السلام الديمقراطي في البلاد مرة أخرى. بعضها يتفق مع أحكام المعاهدات ذات الصلة المناهضة للفاشية بعد الحرب العالمية الثانية. لا يمكن أن يكون لها جيش، مثل اليابان. بعضها لأن مساحة الأرض صغيرة جدا، ليست هناك حاجة للحفاظ على الجيش حقا، مثل الفاتيكان. ولكن مهما كانت كبيرة أو صغيرة، يحتاج البلد إلى الدفاع. هذه البلدان بدون جيش. هذه الدول التي ليس لديها جيوش لديها أيضا مقاربات مختلفة لمشاكل الدفاع. تسعى البلدان الصغيرة أساسا إلى بلدان أخرى، ولا سيما الدعم الدفاعي من دول الجوار. لنتحدث اليوم القوة العسكرية لأصغر 5 دول في العالم. نظرا لأنها أصغر دولة في العالم، فهي بطبيعة الحال دولة بدون جيش. أشهرها وأصغرها الفاتيكان. الفاتيكان هي دولة مدينة غير ساحلية تقع في مرتفعات الركن الشمالي الغربي لروما، عاصمة إيطاليا، وهي أيضا أصغر دولة في العالم وأقلها سكانا. تبلغ مساحة أراضيها 0.44 كيلومتر مربع فقط، أي ما يعادل 6 ملاعب كرة قدم قياسية. إلى الشرق من الفاتيكان يوجد مكتب البريد وثكنات الدرك وكنيسة القديس بطرس. إلى الجنوب يوجد ردهة البابا والمحكمة ومحطة السكك الحديدية. إلى الغرب محطة الراديو والمنتزه. إلى الشمال يوجد المتحف وملعب التنس. إجمالي عدد السكان أقل من 1000 شخص. أما الجيش، عد الدرك والشرطة والحرس البابوي ورجال الإطفاء إلخ ما مجموعه 240 شخصاً. تنقسم قوات دفاع الفاتيكان إلى الحرس السويسري وقوات الدرك بالفاتيكان. يبلغ عدد ذو الحرس السويسري حوالي 110. إنهم مسؤولون عن حماية البابا والشخصيات البارزة. بلغ عدد قوات درك الفاتيكان حوالي 130. مسؤول عن النظام الاجتماعي وإدارة الحدود ومراقبة المرور والتحقيق الجنائي والشرطة العامة في مدينة الفاتيكان. السلاح القياسي لدرك الفاتيكان هو مسدس كلوك 17. يأتي أيضا مع مسدس مضغوط كلوك 19. حتى المدافع الرشاشة التي تم تجهيزها من قبل الشرطة الإيطالية مثل برايت M12 وإتش وكيها MB5. تم تجهيز فريق ديايو الخاص بكربين كورب شرطة 1.5 عيار 9 ملم. تم تجهيز قوات درك الفاتيكان برذاذ الفلفل والهراوات وحتى الغاز المسيل للدموع، للتعامل مع أعمال الشغب الجماعية داخل دولة المدينة. على الرغم من صغر حجم الفاتيكان، إلا أنه يتمتع بنفوذ كبير. هو مقر البابا الكاثوليكي، إلا لأسباب دينية. ليس هناك جدوى من مهاجمة الفاتيكان، على الرغم من أن مكانة الفاتيكان الدولية لا تزال مهمة. لكن بعد كل شيء، فإن أراضيه صغيرة جدا. مثل هذا البلد الذي ليس لديه موارد ولا ساحة معركة للجيش يسهل تجاهله في الحرب. إذا كنت تريد الوصول إلى الفاتيكان، فعليك المرور عبر إيطاليا أولاً. أنها ليست بهذه البساطة. ثاني أصغر دولة في العالم، موناكو. موناكو هي دولة مدينة في جنوب أوروبا تقع في غرب أوروبا. تحيط بها فرنسا من 3 جهات. جنوب البحر الأبيض المتوسط. تبلغ مساحة إمارة موناكو 2.08 كيلومتر مربع. 0.5 كيلومتر مربع منها جاء من استصلاح الأراضي. حوالي 40 شخص في المجموع. بالمقارنة مع الفاتيكان، موناكو لديها الكثير من الناس. لكن مثل الفاتيكان، فهي بلد بلا جيش. موناكو تكسر الاستثمار في الجيش بعد القرن ال17، لكنها احتفظت بالقوة العسكرية قليلة جدا، على الرغم من عدم وجود جيش. لكن هناك سلاح فرسان وقوات خاصة صغيرة مسؤولة عن الحرس الملكي في موناكو.
سلطات الدفاع الموكلة إلى فرنسا. حسب الاتفاق بين الطرفين، تتعهد فرنسا بحماية استقلال موناكو وسيادتها وسلامة أراضيها. وهناك أكثر من 500 شرطي أمن، وهي تحتل المرتبة الأولى في العالم من حيث عدد ضباط الشرطة للفرد الواحد، مجهزة بأسلحة قياسية مثل المسدسات والمدافع الرشاشة. الطائرات والدبابات لا تحتاج حتى إلى التفكير. تليها نورو، ثالث أصغر دولة في العالم. تقع جمهورية نورو في جزر ميكرونيزيا في وسط جنوب المحيط الهادئ، المعروفة باسم جزيرة الفردوس. تبلغ مساحة نورو 21.1 كيلومتر مربع فقط. أصغر دولة جزرية في العالم. يبلغ طول الجزيرة 6 كيلومترات، بعرض 4 كيلومترات. يبلغ طول الساحل حوالي 30 كيلومترا. أعلى نقطة هي 61 متر فوق مستوى سطح البحر. الجزر أصغر من أن تستوعب أي أنهار وبحيرات، لذلك فإن مياه الشرب مستوردة بالكامل. تبلغ المساحة الفعالة لهذه الدولة الجزيرة 21.1 كيلومتر مربع فقط. المظهر العام للبيضاوي. إذا كنت تقود سيارة، يستغرق الركض على الطريق السريع 5 دقائق فقط. عدد سكانها حوالي 13,000 نسمة. جيش نورو لديه 100 شرطي فقط. يعتمد باقي الدفاع على مساعدة استراليا. رابع أصغر دولة في العالم هي توفالو. كانت تعرف سابقا باسم جزر إليس، المعروفة أيضا باسم جزر لاجون، في جنوب المحيط الهادئ. يتكون من 9 جزر مرجانية. تبلغ مساحة الأرض حوالي 26 كيلومتر مربع. إنها ثاني أصغر دولة جزرية في العالم بعد نورو. لا يوجد في توفالو سوى الشرطة والدفاع الساحلي. ارتداء الزي البريطاني. تجهيز باسيفيك وزوارق بترول. يقع المقر الرئيسي لجميع قوات الدفاع في فونافوتي. ومن الجدير بالذكر أن تتمركز القوات الأمريكية في توفالو، لذا فإن قوتها الدفاعية ليست مشكلة في الأساس. آخر بلد هو سان مارينو في جنوب أوروبا. شبه الجزيرة الإيطالية الشرقية. البلد كله محاط بإيطاليا. مساحة 60.75 كيلومتر مربع. تنتهج سان مارينو سياسة الحياد، لذلك لا يوجد جيش نظامي. لا توجد خدمة عسكرية إلزامية. لكن في حالة العدوان الأجنبي، سيتم تجنيد جميع المواطنين الذين تتراوح أعمارهم بين 16 و 65 عاما للدفاع عن البلاد. قوتها الدفاعية مقسمة إلى 4 أجزاء. حرس القلعة مسؤول بشكل أساسي عن أمن الوكالات الحكومية والخدمات المنتظمة ودوريات الحدود. التعاون مع الدرك عند الضرورة. يمكن لمواطني الميليشيات الذين تتراوح أعمارهم بين 16 و 55 عاما المشاركة. مساعدة الدرك والشرطة في الأوقات الخاصة. الدرك مسؤول عن منع الجريمة ومكافحتها، والحفاظ على النظام العام، والإشراف على إنفاذ القوانين والأنظمة، إلخ. تتكون من موظفين مدربين تدريبا خاصا. جزء آخر هو الشرطة. دورها لا يختلف عن دور الدول الأخرى. جيش دائم هذا ربما تكون أكبر ميزة تميزها عن العديد من دول الجيب الموجودة في أوروبا. فقط الفاتيكان وسان مارينو لديهما جيوش دائمة. يستخدم الفاتيكان حراس مرتزقة، لكن دولة بدون جيش لا تعني أنها غير آمنة. كما قيل في البداية، أحدهما هو وجود حماية من دول أخرى. واحد حقا ليس ضروريا. حسنا، ينتهي هذا الفيديو هنا. يرجى ترك تعليق أسفل الفيديو ورؤيتك في المرة القادمة.